السلام عليكم متابعينا الكرام. اليوم احنا بعبايات حمودي الايطالي وكاك هيمن، عنواننا كركوك راس الجسر، رقم المحل 1. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كاك هيمن، شلونك؟ شلونك حبيبي؟ شلونك قلبي؟ اليوم باوع شنو جايب لكم؟ باوع الكلوش ما شاء الله تبارك الرحمن. بس تقرب تقرب على هاي الجمال، تقرب على هاي الجمال، تقرب على هاي الجمال، تبارك الرحمن. فشي عجيب وغريب. باع ما شاء الله، بالك فراشة. شوف شنو رايك بهاي الجمال ما شاء الله؟ كلش حلو ما شاء الله. هذا الحزام يجي ولا بدون حزام؟ لا لا، هاي بدون حزام. هاي العلم والجماليه البس حزام، يعني اكثريتها ما بي حزام. تمام. كلوش يصير؟ كلوش. شوف ما شاء الله تبارك الرحمن. لازم اروح كلش حلو، اطلع منه احلل قد. والسواد مالته فحمي، يعني ايش قد ما اقول لكم اسود وسد يطلع بالتصوير هيك. اي هو بالتصوير شوي يطلع مو حلو، بس اسود يعني اسود جير. عاش شديد استاذ مصطفى. مثل ما عودناكم عنواننا كركوك راس الجسر، رقم المحل 1، عباية حمود الايطالي وكاك هيمن.